اول 30 ثانيه في مقابلتك مع العميل ممكن تخليك تخلص البيع من غير ما تقول ولا كلمه. براين تراسي بيقول لك the first impression you make sets the tone for the entire relationship. طب يعني ايه الكلام ده؟ يعني العميل بيقرر subconsciously كده من غير ما ياخد باله اصلا هو يثق فيك ولا لا، يتعامل معاك كحد خبير ولا كبياع جاي يخلص بيعه ويمشي. واللي بيحدد ده هو نبرتك، حركاتك، تعابير وشك، وطريقتك في الكلام. فلو دخلت متردد، صوتك واطي، عينيك مش ثابته، العميل بيفترض تلقائيا انك اصلا مش واثق في نفسك، وممكن حتى يشك في المنتج نفسه حتى لو كان المنتج ده ممتاز جدا. براين تراسي بيأكد انك محتاج تبني 3 حاجات من اول لحظه تكون موجود فيها مع العميل. اول حاجه التراست اللي هو الثقه، تاني حاجه الكومفورت الارتياح، وتالت حاجه الريسبكت اللي هو الاحترام. وساعات ده بيتبني من اول ابتسامه او من جمله بسيطه زي مثلا انا موجود النهارده علشان اساعدك ناخد افضل قرار يناسبك. لاحظ، مش موجود النهارده عشان ابيع لك لكن عشان اساعدك. في دراسه شهيره في علم النفس بينوا فيها صور لناس بتتكلم وطلبوا من مجموعه يحكموا عليهم هل هم موثوقين ولا لا. اغلب الناس قررت خلال اول ثانيه ونص فقط، يعني قبل ما تشرح القرار اتاخد اصلا. واحد من انجح البائعين اللي قابلهم براين تراسي قال جمله بتلخص كل الكلام ده: I never try to impress the client, I try to understand him. وده بيخلي العميل يحس انك مش جاي تضغط عليه لكن جاي تبني ريليشن بينك وبينه. اللي عايز تبيعه مش بس المنتج، اللي لازم توصله الاول هو ثقة العميل فيك. فاول ما يدخل اي عميل افرد اكتافك، ابتسم كده بثقة واتكلم كأنك شخص عنده حل حقيقي مش عرض مؤقت او بيعه وماشي. لانك لو ما بعتش الثقة فيك من البداية العميل عمره ما هيشتري اي حاجة بعد كده. سلام.